هذا هو الزنجبيل المعروف بسكين جبير، هذا طرد السموم وتقوية الجسم عن الطائر الحسون والكناري وجميع طيور ديال الزينة. هذا محفز جنسي قوي، المفعول ديالو مزيان في هاد البرد. هذه وصفة عجيبة وخطيرة، هذه وصفة عجيبة وخطيرة خوتي. هاد الوصفة هادي باش ما نطولش على خوتي، ندخل مع خوتي في صلب الموضوع بالزربة كما كنقولوا حنا بالمغربية، ما نتعطلوش على خوتنا. وتحية ودانية لجميع خوتنا الموالي داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. عندنا المسخون اخوتي، هو الاول كاين المسخون هنا، هذا الزنجبيل المعروف بسكين جبير، هذا راه طرد السموم وتقوية الجسم عن الطائر الحسون والكناري وجميع طيور الزينة، ومزيان الامعاء وقاتل البكتيريا. نوري الخوتي الطريقة ديال المفعول كي دايره باش ما نطولش عليكم. غناخذ واحد شوية، اي واحد شوية بحال هكا، شتي واحد كويس ديال الماء. كما قلت لكم اخوتي ما تنساوش الماء يكون سخون. نحركو مزيان، انا راه عندي الطياره بزاف اخوتي. هذا غنقسمو على جوج، مازال غنزيد فيه الماء انا لان بالي قاصح، انا بالي قاصح غنزيد فيه شويه الماء. واش قص غيورة بحال هاد التشكيل هذا غادي يعطينا هاد اللون. هذا راه مفعول خطير، هذا مفعول خطير. هذا جربوا ورا لي كومونتير خويا، كتب لي عجبك. انا ما تنساش تدعم خوك بالاشتراك وبتفعيل الجرس باش يوصلك الجديد ديال قناه سليماني، اي فيديو لحتو يوصلك ان شاء الله. نعطش الطويرات ديالي ثلاثه ديال السوايع، انا ديما كنقولها في الفيديوهات اللي قبل ولا في هذا الفيديو دابا اللي غنلوح لكم اخوتي، ديما كنقول لكم عطش الطوير ديالك ثلاثة ديال السوايع. الا ما عطشتيش الطير ديالك ثلاثة د السوايع ما غيستافدش من شي حاجه عطيتيها ليه، كون على يقين اخي. عطش الطير ديالك ثلاثة ديال السوايع، ها الشرابه كتكون حدا خاويه، ها هي ما فيها والو، ها الاخرى حتى هي ما فيها والو. اللهم بارك، عطي الطويرات ديالي يشربوا، راه مزيان في هذا البرد اخوتي، راه مزيان في هذا البرد الطويرات ديالنا كاملين، راه مزيان اخوتي للبرد هذا، ومحفز جنسي كما قلت لخوتي وطارد البكتيريا وتقوية الجسم عن الطائر الحسون والكناري كما قلت لخوتي. فيديو خفيف ظريف على خوتي الموالع الشاقي الودانية، وتحية ودانية ومغربية من هذا المنبر هذا خارج الوطن وداخل الوطن. وما تنساوش اخوتي الاشتراك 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 والبارتاج، عجبك الفيديو البارتاج واللايك، وخلي خوك سليمان شي تعليق. ومشكور، جزاك الله خيرا.